السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة الفيديو بتاعنا مميز جدا لاننا هنعمل مع بعض حلا من المطبخ التركي، وهو في الاصل حاجة مصرية بس بتكات تركية، وهو حلوى كازان دي بي. وهل فعلا يستحق التجربة ولا لا؟ يلا بينا نشوف الطريقة. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسيش تعملي لايك ليه. انا معايا هنا كسرولة هحط فيها كوبايتين من اللبن الجاموسي اعزكم الله. ينفع لبن بقري او لبن معلب زي ما تحبي. وهنحط معلقتين من النشا، كل معلقة 10 جرام، ومعلقة من الدقيق 8 جرام. هكتب لكم المقادير ان شاء الله في صندوق الوصف. ومعايا هنا صفار بيضة، وهنحط كيس من الفانيليا، وهنحط معلقتين سكر. السكر ده على حسب رغبتك. هنبدأ كده نقلبهم على البارد ونرفعهم على النار، واول ما يتقلوا نشيلهم من على البوتاجاز وننزلهم على طول علشان ما تفضلش تكلكع معانا، تبقى زي ما هي كده سائله. تمام كده، خلاص حطيناهم على النار وقلبناهم، تقلت نزلناهم من على النار. وهبدا اجيب مكعب من الزبده البلدي عشان بس يديها طعم غني شويه، وتفضلي تقلبي فيها كده لحد ما يتجانسوا الاتنين مع بعض، وتبدا الزبده تدوب في المهلبيه اللي احنا عاملينها. هي تعتبر مهلبيه مصريه بس بتكات تركيه. صفار البيضه ده بيديها دسامه شويه وغناوه شويه. نحط بقى كده معانا معلقتين من السكر البودر، هنكرملهم على النار. تقدري ان انت تحطيهم سكر حبيبات، بس انا حبيت اعمل لكم الترند بحذافيره زي ما بيقولوا علشان نشوف تكته بالظبط. تمام كده. عايزه تحطي 3 معالق حطي، عايزه تحطي 4 معالق حطي. قصه السكر ده يا بنات اختياري. انا ما بحبش الحاجه مسكره قوي، بحب الحاجه السكر بتاعها يبقى هادي. انت بتحبي السكر بتاعه شديد، تقدري تحطي بدل المعلقتين تحطي 3 أو 4 حسب ما انت ما عايزه. وهنا على السكر ما يتكرمل انا معايا هنا شويه مكسرات. هبدا لوز وبندق، هبدا اكسرهم وفتفتهم كده صغير او اجرشهم ناعم، بحيث ان انا احطها على الوش وابدا احشيها جواها. كده السكر بدا يتكرمل زي ما انت ما شايفه كده، عامل زي الخريطه. بصي بدا يتفرق عن بعضه. تمام كده. برضو هو هنا لسه شويه. هبدا بقى اخد اللي على الحروف بره ادخلهم جوه واقلب بالراحه كده لحد ما كله يتجانس مع بعضه ويبدا يفك ويبدا يسيح على النار، والنار تبقى هاديه. بصي انا وطيت الحراره، مش عايزاكي تعليها عشان بيتحرق في لحظه. لو اتحرق يا بنات بيمرر والوصفه بتبوظ. تمام كده. بصي كده فك ازاي. تمام خلاص كده فكوا بقى تمام التمام. هناخد بقى منه معلقه من الخليط اللي احنا عملناه اللي هو المهلبيه، وتبداي تقلبيه. انا هنا بقى يا بنات عملت غلطه صغيره، مش عايزاكي تعملي اللي انا عملته، بس هي هتتصلح. بس عشان ما تاخدش معاكي وقت زي ما خدت معايا انا، هنا خدت معايا وقت عشان افكها. كانت المهلبيه سبتها بردت، انت حطيها سخنه عشان هتاخد معاكي وقت طويل على ما تفك معاكي على النار، واحنا عايزين نشتغل الخطوات ورا بعضها. انا هنا خدت معايا وقت بس فكتها وبدات احطها زي ما انت ما شايفه كده. عايزه تخليها بقى سخنه او دافيه تمام مفيش مشكله، بس انا حبيت اخليها هاديه شويه بحيث ان انا اول ما احطها كده ما تبداش تختلط بالخليط اللي تحت اللي هو بالسكر الكراميل او بالسكر اللي احنا كرملناه. وتبداي تفرديها كده على الوش زي ما انت ما شايفه. لما بتبقى بارده بقدر افردها ما بيختلطش ده مع ده. لما بتبقى سخنه وبصبها بحس ان هي بتفرش اللي فوق مع اللي تحت، فانا قلت اعمل كده عشان تبقى تبقى هاديه. تمام كده. هنفردها وهنغطيها ومش هنخلي الكراميل يبان. سويها بقى. هنا برضو في غلطه تانية، انا مش عايزاكي تحطيها في الطاسه الصغيره دي، انا عايزاكي تجيبي طاسه اكبر شويه، مقاس 30 مقاس 28. انا حطيتها في المقاس الصغير اللي عندي ده، والمفروض كنت حطيتها في مقاس اكبر. خلاص هنا تمام كده استوت. سبتها شويه على النار مده 10 دقايق بالظبط، هي اصلا اوريدي مستويه، بس احنا بنخليه السكر اللي هو اللي احنا كرملناه يلزق مع المهلبيه. وتبداي تحطيها زي ما انت ما شايفه كده. عايزاها بقى تلف معاكي رول، ما تسقعهاش في التلاجة لان انا حطيتها في التلاجة بتاع ساعه. انت بقى سيبيها بره، الجو كده كده ساقع، هتلف معاكي وهتبقى تمام التمام. هي طعمها قمه في الجمال. احنا بس عشان تبقي عايزه تعمليها زي الترند بالظبط وتلفيها معاكي رول، خليها بره على الرخامه، ما تحطهاش في التلاجة. تقدري بقى ان انت لو حطيتيها في التلاجة تعمليها زي ما انا ما هعملها دلوقتي كده. هتتقسم نصين وهتتحط دي فوق دي وهتتاكل، سواء كده او سواء كده هي تمام التمام. هي يا بنات زيها زي المهلبيه بتاعتنا بالظبط المصريه اللي احنا بنعملها، بس فرقت في حاجه بسيطه جدا، ان هم بيحطوا لها معلقه الدقيق والبضايه اللي بتتحط مع الزبده.
احنا بنعمل المهلبيه بالنشا وباللبن وبالسكر، ما بنحطش اكتر من كده. هي مهلبيه بس متضاف لها شويه اضافات. هتطفي بقى النار من عليها وتبداي تقطعيها بالاسباتيولا. عايزه تقطعيها بالسكينه تمام، بس انا حبيت ان انا اقطعها اهي. بصي بردت كده خلاص شويه وهنبدا نقطعها. انا قطعتها بالاسباتيولا علشان بس الايه الطاسه ما تتجرحش. ولما تيجي تعملوها يا بنات اعملوها في طاسه اكبر شويه، ما تعملوهاش صغيره كده. كل ما بقت رفيعه كل ما لفت معاكي، وكل ما اتثابت بره على الرخامه كل ما تلف معاكي. يعني ما تبقاش تخينه قوي وما تبقاش ساقعه قوي، بحيث لما تعوزي ان انت تلفيها تتلف معاكي، هتبقى سهله وهتديكي شكل الرول نفس الترند بالظبط. اهم حاجه الطعم، طالما الطعم مظبوط تمام يبقى طاسه كبيره وتسيبيها بره على الرخامه، ما تدخلهاش التلاجة. بس انا الوصفه سمعتها كذا مره من كذا يوتيوبر بصراحه ان هي بتتساب في التلاجة ساعه او ساعتين. لا انا بقى لما جربت لقيت ان هي تتساب بره وتبقى في طاسه اكبر من اللي انا عاملاها دي، تبقى كده احسن. خلاص كده عملنا واحده اهي، وهعمل التانيه برضو زيها. هي كطعم قمه في الجمال. المهلبيه معروفه بتاعتنا ان هي حلوه من زمن الزمن، احنا عارفينها. هو بس الكراميل فعلا بيديها تكه كده جميله، والبيض والزبده بيديها غنيوه. وما تنسيش كمان ان انت عاملاها بلبن فقط لا غير، فيعني مش محطوط لها ميه، فهي غنيه من كله، اضاف لها اضافات كمان خلتها غنيه جدا. بصوا يا بنات جميله قمه في الجمال، بسم الله ما شاء الله. طعمها جميل وشكلها جميل وتتقدم في المناسبات. وانا شايفه بصراحه ان هي وصفه مصريه بس بتكات تركيه، وده رايي الشخصي. يا رب تكون الوصفه عجبتكم وتعملوها وتجربوها وتكتبوا لي في الكومنتات. وبكده وصفه النهارده تكون خلصت، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في وصفه جديده وفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.